داك الشيء فاش جا مع العافيه، طلعت بدا العافيه، قال لك طلعت وهي تسكت العافيه، تيشهدوا عباد الله، يعني حتى كتسمع كل شيء. شي حاجة كانت غريبه. واه. فين بلاصه؟ ليه وكاين ولا هذا الشيء هي في الخلا تشقات الارض، الله يحضر السلامه، كاين شي حجر ليه تما تشق. شوفوا هذه الحالة اخويا، الناس اللي جالسين على برا ذاك النهار، دوك الدراري جالسين، قال لك داك الشيء فاش جا مع العافيه. Regarde, regarde, regarde. اذا كتسبق اي زلزال. الضو اللي كيبان لكم في الفيديوهات، غنخليكم هنا بعض من الفيديوهات اللي توثقات اللحظة بالضبط قبل وقوع الزلزال. كاين اللي كيبان على شكل دائري، كاين اللي يبان على شكل افقي، وكاين اللي بان ليهم بحال قوس قزح يعني فيه الالوان، وكاين اللي بان بحال شي ضو ضرب واختفى ولا توزع وتشتت على عبر نقاط ضوئية في السماء. هاد الظاهرة هذه اقل ما يقال عنها بالغريبه، والغريبة جدا للصراحه كتخليك تفكر شنو هادشي بالضبط. قلبت مزيان مزيان باش نجيب لكم المعلومة المضبوطه على هاد الظاهرة هادي. قضية اللي مهمة جدا بغيتكم تعرفوها، الضو هذا اللي كيبان في السماء قد ما كان مجهد بزاف قد ما كيكون الزلزال مدمر اكثر، كيكون فيه خسائر بشرية وماديه اكثر. العافية طلعت بدا العافيه، قال لك طلعت وهي تسكت العافيه، تيشهدوا عباد الله، يعني حتى كتسمع كل شيء. طبعا شي حاجة كانت غريبه. واه كاين بلاصة لهيه وكاين ولا هذا الشيء هي في الخلا تشقات الارض، الله يحضر السلامه، كاين شي حجر لهيه تما تشق. شوفوا على هذا اخويا، الناس اللي جالسين على برا ذاك النهار، دوك الدراري جالسين.